بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجمعين. طريقة علاج السؤال الحاد جدا. إذا عندنا سؤال حاد قوي جدا، عندنا كحبة، كحة، قحة، سؤال حاد قوي شديد جدا، كيف نعالجه بسرعة مجانا بالبيت بدون دفع أي شيء؟ كيف؟ نأتي صباحا على الريق، سواء كبير سواء صغير، كمون مع زيت زيتون. طبعا إذا كنت كبيرة ملعقة متوسطة من الكمون مع ملعقة كبيرة زيت زيتون، ملعقتين زيت زيتون، ثلاث ملاعق، ما في مشكلة، خلطيهم وكليهم 3 مرات باليوم حتى الشفاء التام. زائد تعلكي أو توكلي شمع العسل مع العسل، عسل مع الشمع شوية، ضغي فيهم وكليهم عدة مرات باليوم، يخرج كل الوسخ اللي بالصدر والسؤال يروح بإذن الله. إذا صغير لا تكثروا، شوية كمون. إذا عمره تحت سنتين لا تعطوه عسل. إذا عمره فوق السنتين شمع عسل مع لحسة صغيرة عسل، ما في مشكلة. إذا يعني كل ما كبر زيدوا كمية الكمون والعسل والشمع. وإذا كان عمره تحت السنتين تعطوه فقط شوية كمون مع شوية زيت زيتون، وإن شاء الله تعالى شفاء مؤكد بإذن الواحد الأحد. لا مش وليس فقط يوقف السؤال، لا، ويخرج البلغم والانسداد ويفتح الصدر كله، يخرج الوسخ اللي بالصدر كله يخرج، ويفتح مجاري الصدر بإذن الله. اجلس يا طمطم. ويفتح مجاري الصدر جدا جدا بإذن الله، بإذن الله. أبو عبد العزيز معكم وصفات رائعة جميلة جدا، بسيطة ومؤكدة مجربة 1000%. إذا عجبك الفيديو شاركيه بصفحتك على فيسبوك وعلى الواتساب، اضف شيء برجلك على صفحتك على الفيسبوك، على الواتساب لكل صاحباتك، اعملي شير، الله يرحم الوالدين. أرجوك تكتبي تعليق تحت هذا الفيديو، اكتبي تعليق تحت هذا الفيديو، صلي على نبيك، اكتبي مرت من هنا فلانة، اكتبي لا إله إلا الله، صلي على نبيك. ما عندك نبي؟ أنت ما عندك نبي؟ صلي على نبيك. أبو عبد العزيز كان معكم، ميرسي. فيديو بعد قليل أيضا.